السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ودائما بصحة جيدة يا رب. يوم جديد، وصفه جديده. اليوم البنات غنشارك معكم هاد les cigares مالحين وحلوين، كيجيو ساهلين ساهلين بزاف البنات. في اخر دقيقة في قريب الفطور تيوجدوا دغيا. كنتمنى يعجبكم فيديو البنات. بطبيعة الحال ما تنسونيش من like لا عجبكم، ومرحبا بالناس القدام والجداد. ويلا ندوزو المقادير وطريقه التحضير. هنايا البنات بالنسبة les cigares المالحين غادي نحتاج هنا شوية ديال الفروماج ولا dinde fumée. بالنسبة للفروماج البنات استعملت ايدام، تقدروا ديروا اي فروماج عندكم، ماشي ضروري النوع، المهم تقطعوه على هذا الشكل هذا اصابع. هنايا البنات زدت عليهم شوية ديال الزعتر، كندردروا عليهم هكا. بالنسبة للورقه البنات هنايا استعملت الورقة ديال الفيلو، غادي ندهنها بالزبده. التقطاع ديالها البنات كناخذ جوج ورقات وكنقسمهم على جوج، من بعد على 4. المهم كل جوج ورقات غادي نقطعهم على 4 القطع. صافي هنايا البنات كندهنها بزاف مزيان بالزبده باش تعطيني ديك القرمشه بين الورقة والورقة. هنايا كنحط هذوك الاصابع على هذا الشكل هذا، وكندير هذوك القطع ديال la dinde fumée. تقدروا ديروا اي نوع، المهم هاد la dinde fumée البنات كيعطي واحد المذاق زوين. صافي هنايا كندور عادي كما كتشوفوا، وفي اخر الاخر البنات كندهن شوية بالزبده وكنحط. هذه هي العملية البنات، ساهله ساهله دغيا كتوجديهم. غير الا استعملتو كمية كثيرة راه غادي تاخذ لكم شوية اليد، الا درتو غير القياس راه دغيا توجدوهم البنات في الوقيته ديال الفطور. صافي هنايا غادي نوريكم كيفاش كنقطع الورقة. هنايا كما كتشوفوا جوج ورقات كنقسمهم على جوج، ومن بعد كل جوج قطع كنديرهم على 4. المهم كنظن فهمتوني البنات، هذا هو القياس باش يجيكم مقاد. فهنا كنكمل القطع اللي عندي وخليكم مع الفيديو حتى الاخير. هنايا البنات غادي ندوز الحلوين على هذا الشكل هذا، نفس الفروماج البنات، وغادي نزيد عليه واحد شوية ديال الكركاع مهرمش. تقدروا ديروا اي نوع عندكم، المهم اللي تيتمشى هو الكركاع. نفس العملية البنات، غادي ندهن وغادي نحط شوية ديال الفروماج والكركاع صافي، وغادي نلوي. العملية ساهله ساهله البنات، ما تتحتاج بزاف ديال الوقت، كلشي موجود ودغيا. بالنسبة اللي غنقول لكم على الفروماج البنات، تقدروا ديروا اي جبن عندكم، جبن كريمي او المهم ماشي ضروري هاد الفروماج ايدام او لا تيتقطع هكا، غير تيجي pratique، فهمتي البنات. المهم ماشي بحال الفروماج الاخر اللي تيكون كريمي، هذا كيجي ساهل و pratique. صافي هنايا البنات اخر بقات لي واحد شوية ديال الزبدة، غادي ندهنهم وغادي ندخلهم مباشرة للفران. الفران عادي البنات متوسط، تياخذوا الوقت ديالهم الكافي باش يكون واحد اللون موحد. هنايا الحلوين البنات مباشرة ملي كيخرجوا عندي واحد شوية العسل اللي غير دفيته، وغادي نخوي عليهم مباشرة وغادي نخليهم يشربوه. صافي ومن بعد غادي نوريكم هنايا كيفاش كيجيو مقرملين البنات، زوينين، غير جربوهم ما غاديش تندموا عليهم. هنايا المالحين البنات راه وجدوا معايا حتى هما. صافي وغادي نقدمهم في طبق تقديم. صافي البنات هنايا طبق تقديم. هادو الحلوين البنات درت عليهم شوية ديال اللي عندكم، اللوز كركاع او اللي كان، المهم غير التزيين وصافي. كيجيو زوينين زوينين البنات، غير جربوهم والله. كنتمنى يعجبكم الفيديو، ما تنسونيش من like اللي عجبكم، وبسلام عليكم، نتلاقاو في فيديو جديد.